شي برقل ديك الحسينه ديالها هكا. كاين بزاف ديال شي برقل، الله لا طفرو كدا. وحق الله الا انا عندك ثلاثة النقط، الا جيتي معطل مشات نقطه، ما كتجيش التمارين مشات نقطه، سالي ثلاثة النقاط ديالك، الطيارة ديالك غادي نشدها لك باش تمشي ترجع للبلاد، تمشي ترجع للمغرب. تنعلموهم ال meditation. ال meditation هي اللي تجلس وتحاول تنزل من ال rythme ديال العقل ديالك، لان اليوم كلشي ولا كيعاني في هذا الضجيج اللي كنعيشوا فيه، الضجيج ديال التلفازه، ال social media، كلشي كيدوي، كلشي كيلغط، ولا العقل تي overthinking. تنفكروا بزاف، تنفكروا في 70,000 حاجة وفي النهار كنعيشوا حتى حاجة وحده. المشكلة كاين اللي ما تيعيش حتى حاجة وحده في النهار. واحد الحاجة هي وقت ما درتي شي حاجة قلتي خص ديرها، خاصك تجازي راسك. كان عندهم بزاف ديال التمارين اللي الحمد لله قدروا يديروهم. هي من وراها مشينا جازيناهم بواحد العشاء في واحد ال restaurant مكسيكي. وما تقولش لي راه انا ما نقدرش نمشي نتعشى في واحد ال Mexican restaurant. لا لا، انا نهار الاول ملي كنت كنخدم في دواريزي كي كنت كنجازي راسي بطورطيه ديال 5 دراهم. كنت ديك الساعة كدير 5 دراهم بحال قلتي انت تخلصتي قبل ما تخدم. ملي كتخلص قبل ما تخدم ما كتمشيش تخدم. اللي خلانا الاخوان نوقفوا دابا لمدة اسبوع ما بارطاجينا حتى شي حاجة هو السقوط ديال برقل، ال PC ديالو تهرس. mais الحمد لله كما قلت جاتي في ال PC وما جاتش في صحته هو، لان كان ممكن نوقفوا التحدي. كان vraiment تحدي صعيب، وحق الله ما طلعش بحال داكشي اللي كنت كنتخايل وبديك السهولة اللي كنت كنتخايل، لان الشباب ما عمر سافروا في حياتهم، اول مرة غادي يسافروا. وملي جاو هنايا جايين لوحده من احسن الجزر في العالم، جزيرة بوكيت في تايلاند. donc بغاو يمشيو يتبحروا، بغاو يمشيو يدوروا. واشكاليه اخرى هي تلاقاو مع مغاربه، لانهم للاسف ما كيدووش l'anglais. وملي جاو هنا قلنا الحمد لله ان غادي يكون مسدود عليهم، ما عارفينش كاع سميتو. ولكن ملي جاو هنا تلاقاو مع بزاف الاخوان مغاربه، تيقول مشيتي للبحر فلاني، اجي نديك، مشيتي كدا، اجي نديك. وبداو تيخرجوهم وكدا، والشباب تلاو، الشباب vraiment تلاو، ما بقاوش قادرين يركزوا، لدرجة ان كنعطيهم des exercices ما تيساليوهمش. تتقول لي علاش؟ تقول لك البارح راه بقيت سهران مع الخدمة وما ساليتهاش. وهذا ماشي هو السبب الحقيقي، لان الشباب الاخرين تيقول لنا راه فلان كان معانا وفلان راه مشى خرج معانا، وحنا كنحاولوا معاهم. كاين حتى تينعسوا معطلين لان تيبقاو سهرانين، كينعسوا معطلين، donc تيجيو معطلين. حنا كنا السيمانة الاولى كنقول لهم جيو مع 10، كاين 10 ما كيجيش. تخيل معايا انت كيفاش واحد بغيتي يجي مع 10 وما تيجيش وباغي ينجح، راه مستحيل. السيمانة اللي هادي رديناها 9، كاين اللي 9 وما كيجيش، التمارين ما كيكملوش بسبب داكشي اللي قلت كامل، بسبب ان بنادم فهمتي تلا مع حوايج اخرين. ولكن الاخوان حطينا واحد القانون انا وانس هاد السيمانة هادي، كل واحد فيهم عنده ثلاثة النقط. عندك ثلاثة النقط، الا جيتي معطل مشات نقطه، ما كتجيش التمارين مشات نقطه، سالي ثلاثة النقاط ديالك، الطيارة ديالك غادي نشدها لك باش تمشي ترجع للبلاد، تمشي ترجع للمغرب. لان الاخوان اي نجاح كيبغي تضحيات وتيبغي تركيز. ما يمكنش انت عندك période ديال 3 mois ما قادرش تركز. هذا الاخوان هو السبب الوحيد اللي يقدر يفشل فيهم شي واحد. ما كاينش شي واحد غادي يفشل في التجارة الالكترونية الا دار داكشي اللي قلنا. غادي يفشل لانه ما تيجيش في الوقت، يعني انت اصلا ما مونجاجيش، وماشي لان اصلا كتلها. راه هو دابا بحال قلت انا كنخدم لهم على ال mindset ديالو، لانه هو باقي مولف العقلية القديمه، السهرة صاحبي مع الدراري، ما يمكنش نسمح في السهره. donc تيبقاو سهرانين مع المغاربة الاخرين، تيجيو ينعسوا حتى 3 الصباح، 4. donc صعيب انك تجي مع 9. هذاك الوقت فاش دير التمارين مشيتي انت بقيتي سهران مع الدراري، donc ما درتيش التمارين ديالك. بغيت نقول هو واحد جوج ديال الدراري ناضيين ناضيين، ولكن جوج ديال الدراري الله يهديهم على راسهم. وبلا الاخوان ما نبقاو نقولوا واش هما هادو باينين، هما هادو كاينين، هما هادو راه ما غاديش فهمتي. شي برقل بديك الحسينه ديالها هكا، كاين بزاف ديال شي برقل، الله لا طفرو كدا. وحق الله الا انا.